بتمارس العنف عليه، وما كانتش بتديله مساحة من التعبير عن نفسه أو عن رأيه، وكانت بتجبره وتخليه يعمل حاجات غصب عنه هي اللي عايزاها. وساعتها بيكبت شخصيته وما بيقدرش يعبر عن مشاعره، وبيلجأ إن هو يختار دور الضحية، وساعتها بيتلذذ بتعذيب وأذية غيره ليه. في حالة تانية ممكن تكون نتيجة العنف الأسري اللي بيمارسه الأب على الأم أو الزوج على الزوجة، وطبعا الأطفال بيكونوا شايفين ده ومضطربين منه وقلقانين، ونتيجة لإحساسهم بالتعاطف ناحية مامتهم وإحساسهم بالذنب وجلد الذات بيختاروا إن هم يلجأوا يلعبوا دور الضحية، وده الدور بتاع الأم بالظبط، فبيقبلوا بالإهانة والذل والضرب زي ما شافوا مامتهم. وفي سبب تالت وده أخطرهم طبعا بيكون حوادث الاغتصاب والتحرش والأفلام الإباحية اللي بتزرع أفكار سلبية وأفكار غلط ولا دين ولا عادات مجتمعنا تمشي معاها. طب والحل ايه قوليلي؟ يعني انا اتعامل معاه ازاي؟ يعني انا اعمل ايه؟ مطلوب مني ايه؟ اهم حاجه ان انت تحافظي على خصوصيته وما تفضحيهوش، وطول الوقت تنصحيه انه يلجأ لدكتور